استاذ كامل سهيل الجبور، كنت اروح له بالليل، يسهر وياي للوحدة وللثنتين، ويقعد يكتب لي لوائح، ويقعد يسوي لي شغلات، ويقعد يستشير، وقال لي انا وياك. المحامين مالتي اللي اخفيهم، اللي ما حد يدري بيهم شكو ماكو، من نريد نخطط اشياء نجي نكتب لوائح براحتنا. اليوم وياي ابو عبد الله الجبوري، حياك الله ابو عبد الله. طبعا انا كنت دائما اقول ملك التمييز محمد مجيد الساعدي، لكن اكتشفت شيء ثاني، انه ابو عبد الله كارثه. يا موضوع ادخل به ويكتب لائحة لازم يجيب تمييز به. شنو السر مال التمييز مالتهم؟ ما ادري. استاذ محمد مجيد اروح له وانا ما عندي فلوس، اروح له ويكتب لي لوائح ويقول لي هاك.